الطبع، نعلقوا في البيبان. مرميده الكحله اللي راهي تحت. ممنوع السباحة باللباس المفضوح، تقدروا تعوموا فيها. نوريكم وتاكلوا لهنا. الامتحان نسحقوا كاع في اليوم. Welcome to a travel vlog. واليوم راح يكون vlog les vacances، راح تشوفوا فيه كيفاش جوزت انا وعائلتي هاد الايامات. نسيت نشارك معكم قد ما نقدر كاع الحاجات اللي طلعوا ال moral و les moments الشابين اللي كنا déjà عشنا. اول حاجة ريزيرفينا هنايا في هادوما les bungalows، راح ندير لكم هكذا petit tour داخلهم كيفاش دايرين. اول حاجة درناها بعد ما لحقنا وحطينا كامل les valises ديالنا، ديسدينا باش نطلعوا نقضيو quand même parce que كان فريجيدير فارغ، الدار كانت فارغة. الحاجات les principales يعني اللي نحتاجوهم تاع هادوما الايامات اللي حنقعدوهم هنايا، وحبيت هكا نبارطاجيو معكم بالك تدو فكرة ولا بالك نتوما تانيك يفيدوكم وتعرفوا واش تشرو واش ما تشروش. Alors باينة باللي nécessaire تدو الحاجات اللي ما يفسدوش، اللي ما يبيريماوش، اللي ياكلو sur place، les yaourts، des jus، كانديا. C'est bon، كملنا shopping ديالنا، غنستفو كامل هذوك الاغراض والحاجات في الثلاجة، زربعتهم كاع. دوك نبدا نستف هكا بالحاجة معاك. جبنا غير الحاجات البنات اللي ما يخسروش ولا ناكلوهم vite fait، vu que هنايا ما كاش وين نطيبو. Alors لقينا هدايا بصح ما زعما لو كان جبنا طاوه ولا مقلة نقدروا par exemple نديروا les escalopes، نقلوا البيض، نديروا اندومي، بصح ما ديروا حسابكم لهاد الحاجة اللي فوق يومين 3 ايام 4 ايام حتى السمانه، باش est-ce que تقدروا تشرو كل دايم ولا نتوما من le genre اللي تحبوا طيبوا في الدار. اول حاجة نبداوها هي الماء bien sûr اللي جبنا هادو مقطع صغار ماشي كبار، vu que هدايا الفريجيدير genre ما يرفدش بزاف، سما automatiquement نجيبو قطع صغار باش يبردوا لنا rapide وباش ما يدوش بزاف ديال البلاصة. Final en carton مع تونه pâté volaille. Toujours تحسوا les canettes تاع الحديد هما اللي يشدوا البرودة اكثر من القرع تاع البلاستيك، هادو هما اللي خاص عليهم. ياغورت والبنان، شوكولا، كونديا choco تاني كنسحقوه. كاين ال petit déj من عندهم صباح، mais الفطور والعشاء نتوما دبروا راسكم، soit طيبوا soit ديروا des sandwichs soit تشرو برا. هنا نكومونديو عليهم راهم قراب غير هنايا. Les chips و les gâteaux هادو ما فيهم الشيكولا لداخل، automatiquement راح يذوبوا مع هاد السخانه، تسمى نديرهم داخل ال frigidaire. Normalement it's done. ديك الكوزينة اللي ديري فيها هادوما les pancakes كنا حابين ناكلوهم مع صباح parce que هادوما سيتهم déjà صح ساهلين، صح rapide وصح بنان. Surtout اذا قطعتيهم الفوق شوية ديال البنان ولا هكا des fruits يجيو بزاف بنان، سما ما نسحقهمش هادوما يعاودوا معنا للدار. هنايا c'est bon c'est bon c'est bon. اهم شيء ماما وين تروح تدي دار تاع دارها malgré تلقاه مقد يشعل. شوفوا la vérité الفراشات كامل propres، en plus غير دخلنا تشمو ريحه سانيبون، ريحه la propreté، ريحه l'eau de javel، الارض لقيناها هاك تشعل. La vérité même les sanitaires شوفوا هي صغيرة mais تحسوها propre. Voilà هاي كامل استفتهم من ماما، دارتهم كامل من هنايا. ثاني نشف حاشاكم. Petit détergent هذا قالت لك ماما en cas نحبوا نغسلك شي حاجة ولا وساني l'extérieur. دوكا à l'intérieur شوفوا نبدا لكم غير ال côté هذا. دوك كي ينقص الغاشي vraiment مع الصباح كامل ولا في الليل كامل نضرب لكم كامل tournée على هنا les bungalows. عندنا وين حطينا هادوما حوايجنا هنايا، كل bungalow عنده هنايا هادوما الطابله مع الكراسة ديالها. Petit jardin الجبيبه تاعي قبيل يلعبوا في la boîte، قبيل يلعبوا، شوفي شوفي وتتقبيها. خويا بلا كريم قاعدين يديروا علي. جدو رحنا vite fait باش نروحو نتعشاو، لحقناش بكري déjà طبع ما يتنطبع، نعلقو في البيبان في الدار برا في فضريفه باش هكذا تاع خرجه تمتم كيما هكذا دوكا عشا ولا ديروا غير 150,000. بالنسبة ليا اللي نلبسها الكل دايم، علاش نروح نشري حاجة غالية؟ 3 4 بالالوان خرب لي نشري وحده ترشالي من الغسيل تالمو عندي غير وحده وما نلقاش déjà باش نبدل. ريحتها بزاف شابه mais شنو ما تقعدش، دير 110,000 نهار شميتها هبلت عليها mais ما تقعدش كاع. انا الاولى اللي ربحت لوغارو. اليوم la nuit الاولى عندنا ديوبا. هاي بعد long day تمرميده الكحله اللي راهي تحت عينيا. هاد العشية كان البحر vraiment vraiment مهول. العشاء كان بزاف بنين وعجبنا. بيتزا بنينه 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 تحسوها صح صح صح، دارها واحد professionnel. Mais ال steak حسيناه جا بارد. وقت غسيل الكماره من الاحسن démaquillant، بصح كي تخرجي برا استعملي les lingettes، استعملوهم غير كي نخرج، ما استعملوهمش الكل دائما parce que ماشي رخاص mais بزاف هايلين. لو كان ما نغسلش وجهي هكذا ما نحسش بلي غسلته. ما ورد الانتعاش. Moisturizer cream من النوع تاع الناس اللي لازم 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 ترطب وجهها، تاع الصيف ربيع خريف ليل نهار. كون ما رطبش وجهي نحس كلي خليته عطشان. My face is clean. مراقدين partout. See you غدوه ان شاء الله. Good morning. Tap to clean. Même البنات اللي ما يسحقوش هاد ال gel nettoyant حبيت نقول لكم بلي تسحقوا هاد ال gel nettoyant. هاد ال gel nettoyant عبارة على ينشف لك الحبل اللي في وجهك ويخليه يطيح. الفترة تاع la période vu que حنا نسا نسحقوه كاع في ال mode. Alors même الا ما استعملتيش ولا ما خرجتش عليك راكي رايحة تستعمليه في فترة البطونات. علاش؟ Parce que هذا يخلي الحبة تنشف وتطيح. لازم يكون عندكم كامل لو كان هذيك la période. L'écran total ممكن درت بزاف. الحاجة اللي تعجبكم في هاد l'écran total تنشف تمتم و jamais تخلي peau ديالك مزيته، ما تنوضش الحب. Stick من هادو bio، هادو غير طبيعيين، هادو يقعدوا حتى نهار complet، هادو يقعدوا 2 حتى 3 سوايع بلا لي l'importation made in بلادي. Bonjour صغيرات، راح ندير بكم كاع تيكتورنا هنايا parce que الناس مازالهم راقدين، راهي 8 غير تاع الصباح وبلعاني انت هكذا صباح شوية بكري باش ندير لكم هذيك ال tournée باش تشوفوا واش كاين à peu près واش ما كاش. هيا بينا يام ما بيش exact شحال دار كرا خويا. هنايا عبارة على بيوت صغيرة ولا c'est des bungalows تكريوهم تريزيرفيو bien sûr. واش فيهم الداخل درت لكم البارح واش فيهم، ومن الخارج كاين jardin كبيرة و les bungalows كاع دايرين على هاد ال jardin في الوسط. كاين منا les restaurants وكاين من الهيكات الهبطه تاع البحر و la piscine. حاجة اللي تحتاجكم بزاف les familles اللي كاين. ممنوع تانيك اصلا السباحة باللباس المفضوح للناس اللي تحوس بلاصة فيها que des femmes، ناس ملتزمين، ناس مستورين، للناس surtout الفئة اللي تحب البلاصة اللي غير السترة. راحة البال incroyable. شوف فيك وحنا على بالو بك، كل واحد عنده البالكون ديالو وحده، كل واحد عنده طيراسه صغيرة تاعو وحده، كل واحد عنده petit jardin عند الدخلة ديالو وحدكم. ال petit déj صباح gratuit. الماكلة بنينه عندهم عجبتني. لازم ديري هذاك ال bracelet. bracelet في يدك باش يعرفوا بلي انت مواطنه في هذه البلاصة. بالامن ما كاين حتى واحد براني يدخل لها. هذه la partie الناس اللي يقولوا لي ورينا بال détail، على بالي راح يجوا message ورينا بال détail واش كاين كاع يديك لداخل. Alors juste تدخلوا منا بالطوموبيلات، هذا ماشي ال parking، هذه la réception. عندكم هنايا الاستقبال، منايا تدخلوا هنا la restauration، كافيتيريا، تقدروا هاد les terrasses كامل تستغلوهم، تحبوا تاكلوا هنا هنا من الجهة اللي ملهيكه اللي كاع تولي les crêpes، لاتاي، مكسرات، طريق principale تاع complexe هدايا صغيرات. Alors تلقاو des petits chalets ولا des bungalows، سموهم كيما تحبوا، تقدروا même هنايا تاكلوا فيهم. وين تروحوا تاني تلقاو هادوما les jardins، يعني تحسوا بالاخضرار quand même هنايا و calme calme. دوكا راهي 9 غير تاع الصباح و calme. هنايا les activités، يجيبوا ال clown ويقعدوا كاع يتك les parents ديالهم هنايا، ولادكم يلعبوا هنا partout، يعني عندهم هاد الحاجة gratuit. هاد الحاجات اللي عندهم gratuit، عندكم تحت les transats يعطوكم زوج مع ال parasol تاعكم، عندكم ال petit déj من عندهم، وعندكم هنايا كاع يتك هاد le jeu يستغلوه ولادكم، وعندكم la piscine تاني تسمعوا غير هكذا الصوت تاع البحر، كلشي تصولي عشية. كل bungalow عندهم هكذايا des poubelles صغار قدامهم، وعندهم هنايا وين ينشروا. مانيش حابة نعيط parce que les familles راهم راقدين، تحطوهم هكذا واحد ما يدنا، كلكم تحسوا vraiment بالامان. piscine من الدخلة ديالها تقدروا تعوموا فيها، تفتح من 9 حتى ل7 تاع العشية. هنايا اللي لعبنا loup-garou حاله، هنا اللي فيها les activités واحد اخرين، البيار. اي نوريكم ديال la chambre اللي يلعبوا فيها هنايا كامل، تشعل الضواوي في الليل وديروا les activités واحد اخرين اللي تحبوهم. الماء تاع la piscine حسيتو vraiment propre، شوفوا شحال صافي، كل يوم تنقيوه. باش ريزيرفينا حنا هنا vraiment استنينا، يعني ما شاء الله هاد البلاصة ما تفرغش كاع، جاب لي ربي même في الشتاء يجوا الناس هنا يقعدوا. meilleure بلاصة اللي عجبتنا الصح وباش نريزيرفو فيها هي هادوما les bungalows اللي عندهم vue sur mer، الهبطه تاع البحر، هادوما الدروج كامل، وكاين ثاني هبطه من هيكا من الكافيتيريا. هادو كاع كيشعلوا في الليل، c'est pour ça يعيطوا لها صغيرات المضيئة. Même la plage مقيه، و à chaque fois يجوزو des agents ينيطوايوها. تقدروا تاكلوا لهنا، تقدروا تاكلوا لهنا، تاكلوا لتحت، هادو كاع يشعلوا ضواوي في الليل، وتقدروا ثاني تاكلوا لداخل. نقات كامل الحالة هاي تسيق سيقت كاع ديك sanitaire ما تلوم الماء. ال chambre خملتها، فتحت كاع الدنيا هواتها، خملت كاع الحالة. فولارا activé. Sandwich time. Pâté fromage، اسرع ساندويتش في العالم. كي تجوا لهنا جيبوا موس معاكم parce que كم حين تسحقوه بزاف. يجيبوا panineuse صغيرة يقدروا يبريسيو بها les sandwichs، طاوه صغيرة، مقلة صغيرة، يحبوا يديروا اندومي، يحبوا يديروا البيض، surtout panineuse تسحقوها بزاف. قلنا له طرونشيهم منا كامل، سلك ال pâté. خد la كوكا كولا. لا tellement راهو الريح اليوم كثر من البارح. اليوم هيداك كاع لا بيعهم استعرف بها. ديال la vue ديالهم من الفوقه، alors اللي كريو الفوقه راح تكون عندهم la vue خير من التحتانيين. هاي الحبة الجديدة، كل ما ادخل la piscine لازم هكذا وجهي نضت هنا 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 هنا. انا انسانه vraiment تحسس من la piscine، ما بيش est-ce que نتوما تانيك ولا غير انا. هذا البنات ماشي زيت وماشي سيروم، هذه عفسه تاع الشعر يسموها magique. قلت لكم ما تحسوا زيت ما تحسوا سيروم، داخل واش فيه ال hyaluronic acid. ابيض اسود، راني خلوطه تاع الوان. ايش رايكم في الخلوط؟ يدولها sac ابيض. Hey, it's me. نوريلكم هنايا ال mouvement ولا ال mood كيفاش يكون في الليل. بزاف. Très bien. Alors نطلعو كاع يدينا في السما كامل. 5 6 Back at home. انا من عينيا نعسان بزاف، معمر ب les activités، عمت بزاف، لعبت بزاف، عينيا راهم يتلاصقوا هكذا. خاوتي مازالهم برا راهم يلعبوا لوغا وكالي راهم يلعبوا بيار. انا ما قدرتش نزيد نسهر اكثر من هكذا وراني حابة ننصع. See you غدوه ان شاء الله. The last day. C'est bon كملنا و j'espère بارطاجيت معكم حاجات اللي يقدروا يفيدوكم نتوما. دوزنا وقت شباب مع la famille tout، mais حبيت عليك نتوما يفيدكم وتدوا فيك الناس اللي ما على بالهمش هنا واش كاين واش ما كاش، ولا يحبوا يديكوفريو بلاصة اللي vraiment ما نخدموش عليها parce que حنا ما ندمناش عليها. Familiale propre، تعامل ما شاء الله. النت عندها بزاف وهي تكزيستي mais ماشي vraiment ناس بزاف يعرفوها. J'espère فتكم الولايات الاخرى اذا حبيتوا تجيو ولا حاجة واحدة اخرى، ما باش est-ce que تفيدكم ولا لا. Alors كاين واحد ال pack تاع المولود هكذا قالوا لنا normalement كي رحنا ليك على réception، كاين pack للمولود اللي حبت تستغلو ولا تجي تبروفيتي، يديروا des plats traditionnels و le prix راح ينقصوا فيه، soit في les plats هادوك عندكم deux nuitées normalement. حبت تجي ولا حبت تريزيرفي ولا كل واحد وين يحب يريح، يديروا هكذا قاعدة شموع l'ambiance تاع المولود. هذا ما كان. Thank you for watching. See you in the next video.